بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. تحدثنا في المجلس الأول عن الأوراق النقدية، وذكرنا أصلها عند الفقهاء في غير الذهب والفضة، وهي مسألة الفلوس، وهل الفلوس تجري مجرى الذهب والفضة أم تجري مجرى عروض التجارة، وذكرنا خلاف أهل العلم في هذا. وذكرنا أيضا أن مسألة ربط الأوراق النقدية في الواقع المعاصر على أقوال الفقهاء المتقدمين خطأ، وذلك لأن الأوصاف الموجودة في الفلوس تختلف عن الأوصاف الموجودة في الأوراق النقدية، وأن المعاملات التي يتعامل بها المسلمون في السابق في الفلوس تختلف عن المعاملات التي يتعامل بها المسلمون اليوم في الأوراق النقدية، فأصبحت الأوراق النقدية أقوى من حيث التعامل من الذهب والفضة، وهذا واقع لا يمكن أن ينكره أحد. ثم بينا أنه على القول، على سبيل الافتراض الجدلي، على القول بأن الأوراق النقدية تشبه مسألة الفلوس، فلا يجوز فقها ولا شرعا ولا استنباطا أن تقاس البنوك الربوية بجواز التعامل بها بناء على الخلاف الموجود في الفلوس، لأن غالب بل كل البنوك الربوية تتعامل من حيث ربحها في الآجال وليس في عقود ربا البيوع. ربا البيع قد لا تتعامل البنوك الربوية فيها، ولا يوجد كما يقول ابن تيمية عاقل يبيع الدينار بالدينارين متفاضلا من غير نسأ، وإنما الشأن في وجود النسأ، والنسأ محرم، سواء قلنا عن الأوراق النقدية أنها تجري مجرى الذهب والفضة أو لم تجري مجرى الذهب والفضة، فإن الأجل إذا زاد الثمن، وبكل زيادة أجل يزيد الثمن عما في الذمة، أن هذا محرم ولا يجوز. تبقى مسألة أخرى، وهي مسألة زكاة الأوراق النقدية. نحن نعلم أيها الإخوة أنه بناء على القول الراجح أن الأوراق النقدية هي علتها أنها تشبه ثمنية الذهب والفضة، ولأجل هذا فقد اختلف الفقهاء المعاصرون كيف يزكى النقد الورقي، سواء كان دولارا أو جنيها أو ريالا أو درهما أو دينارا من العملات التي يتعامل بها الناس في الواقع المعاصر. بعض العلماء يرى أنه لما كان الذهب ثابتا ولا يتغير كتغير الفضة، فإنما ينظر في زكاة الأوراق النقدية ما يماثلها في زكاة الذهب. فإذا قلنا أن زكاة الذهب 20 مثقالا، والمثقال 4 جرام و25، وإذا ضربنا 20 في 4 و25 هللة صار الناتج تقريبا 93 أو 95، خلنا نجعلها 95 جراما، فإننا نقول على بناء على هذا القول، فيقول فإذا حال الحول على الأوراق النقدية الموجودة عند العميل أو عند المكلف، فإنه ينظر إلى قيمتها من الذهب في زكاته. فإذا قلنا أن زكاة الذهب 95 جراما، فنقول نذهب إلى السوق فنقول كم قيمة 95 جرام من الذهب،
فإذا قالوا الآن الذهب الخام يشترونه منك ب118 ريال، واضح الآن أجرام اللي قبل أسبوع، هذا تعرفون الذهب يختلف، لكن قبل أسبوع شراء الناس الذهب الخام اللي ما صيغ الجرام بريال ب118 ريال. فإذا ضربنا 118 ريال، طلعوا الحاسبة حتى ما يصير في قولان، 118 ريال في 95 إجرام كم؟ 11,210. فعلى هذا فمن ملك 11,210 وهذا النصاب وحال عليه الحول فأكثر، فإنه يجب عليه أن يزكي. وأما إذا بلغ 11,000 فأقل فليس فيه زكاة بناء على هذا القول. ما هو القول؟ أن الأوراق النقدية مربوطة بالذهب. لماذا قالوا؟ قالوا لأن الذهب لا يختلف في عبر السنين والأزمان، وهو الأصل. ولأننا لو قيمنا الذهب بالدرهم لكان في ذلك ضرر على التاجر. كيف ضرر على التاجر؟ قالوا لأننا لو قيمناه بالدرهم الذي هو 200 درهم، الذي هو بالجرام 595 جرام، لكان الزكاة 1000 وكم، يعني الآن الجرام من الفضة قيمته ريال وهللتين أو 10 هللات، اضرب ريال و10 هللات في 595 تقريبا 1000 وشيئا، أليس كذلك؟ أليس كذلك؟ يعني 1200، 1595 في ريال فاصلة 10 هللات، لا أكثر من 1000 أو أقل من 1000، أقل من 1000. ها 654، خلنا نقول 650. فمن ملك 650 وجبت عليه الزكاة. قالوا وهذا ليس بغني، من ملك 650 الآن ما يعد غنيا، فكيف نقول يجب عليه الزكاة وهو لا يعد غنيا؟ هذا أقوى دليل له، ولا شك أن هذا نظر له حظ. الدليل الثاني، القول الثاني، قالوا إن الأصل في تقييم الأشياء هو الفضة، ولهذا ذكره الله في القرآن، ذكره النبي صلى الله عليه وسلم في السنة، ولم يذكر نصاب الذهب، فقال وإذا كان لديك 200 درهم ففيها ربع العشر، وفي الرقة ربع العشر. قالوا وهذا أصح ما جاء في الباب. وعلى هذا تقوم الأوراق النقدية بالفضة. والقول الثالث وهو الأظهر والله أعلم، أننا نقول لما قدرنا الأوراق النقدية على أن علتها الثمنية، وأن علة الذهب وعلة الفضة الثمنية، فمتى ما أطلق على الأوراق النقدية من أحدهما الثمنية فإنه يجري فيه الزكاة. فأقل ما يطلق الثمنية على الأوراق النقدية في الذهب ولا الفضة؟ الفضة. قالوا وهذا سائغ فقها.
أرأيت الرجل الذي يملك عقارات أو سلع قصد بها التجارة، أوليس يقومها بالأحظ للفقير بما يطلق عليه الثمن في الذهب في الفضة أو الذهب؟ فإذا كان في عروض التجارة يقومها في الفضة لأنها هي أقل الأحظ للفقير، فإننا نقول يقوم الأوراق النقدية بما يسمى ثمنا، وأقل ما يسمى ثمنا ما هو الفضة. وهذا أظن أنه أقوى الأقوال. والسبب في هذا لأن القاعدة الفقهية تقول أن إطلاق الشيء يأخذ حكمه في أقل ما يطلق الاسم عليه، ولهذا يفرقون بين الاسم المطلق ومطلق الاسم. فمطلق الاسم في الثمنية يكون في الذهب والفضة في الفضة، وهذا أظهر. وعلى هذا فالأوراق النقدية تقوم على أنها بالفضة. وأما الاستدلال بأن مالك 500 أو 600 ريال لا يعد غنيا، فجوابنا أن الإخراج لا يلزم منه الغنى، فالفقير يؤمر في زكاة الفطر بإخراج زكاة الفطر مع أنه يستحق أن يأخذها إذا ملك صاعا فاضلا عن قوته وقوت أولاده والنفقة الواجبة. ولأن الأصل في الزكاة أنها مواساة، فهي حق للفقير ولا يتضرر فيها الغني. فكما أننا ننظر إلى الفقير أيضا ننظر إلى الغني، وكما أننا ننظر إلى الغني فإننا ننظر إلى الفقير. وعلى هذا فإذا أراد الإنسان أن يعرف قيمة الجرام من الفضة فما الحل؟ بعض الناس يذهب إلى الصاغة فيقول كم تشترون أو تبيعون الفضة؟ اعلم رحمك الله أن محلات الصاغة يفرقون بين البيع والشراء، فإنما البيع يجعلون مضافا فيه الصياغة العمل، وأما الشراء فإنهم يقومونه على أنه ساذج، على أنه خام، على أنه تبر. وهؤلاء الذين يبيعون ليس هو قيمته الحقيقية، وإنما هذا على حسب العرض والطلب، وإنما قيمة الحقيقية هو ما تبينه مؤسسة النقد. فتستطيع أن تدخل على موقع مؤسسة النقد فتنظر إلى قيمة الفضة التي يصح ضربها، يقول لك الفضة النقدية، يعني الذي يصاغ فيها النقد، لأن الفضة أنواع كما أن الذهب أنواع، مو بالذهب في عيار 18 وعيار 24 وعيار 21 صح؟ فهذا الفضة مثلها، والمقصود هو الفضة التي تضرب فيها النقد. طيب ماذا يقصدون بعيار 18 وعيار 24 وعيار 21؟ ماذا يقصدون بذلك؟ ها؟ يعني جيد، يعني هم يقولون قيمة نسبة الذهب مما يداخله، ف18 عيار 18 نسبة الذهب أقل من عيار 21، و21 أقل من عيار 24، في عيار آخر فوقه ها؟ يقال إنه فيه شيء اسمه عيار 32 لكن لا يستخدم هذا في تعاملات. ولا بد أن يكون في الذهب شيء حتى يصح عجنه وصياغته. واعلم أن الذهب الأبيض هو ذهب، وإنما فيه مادة توضع مع الذهب الأصفر حتى يكون لونه هكذا، وعلى هذا فتجب فيه الزكاة إذا كان عروض تجارة. وأما إذا كان حليا فالذي عليه أكثر أهل العلم وهو قول جمهور فقهاء الإسلام، وهو مذهب المالكية والشافعية والحنابلة، وهو مذهب أئمة الدعوة علماء نجد في السابق، وهو رأي
الخلفاء الراشدين، حتى قال الحسن البصري: لم يكن أحد من الخلفاء الراشدين يرى زكاة الحلي، ما في زكاة الحلي. وأما الأحاديث الواردة فيها فكلها ضعيفة، حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده، وكذلك حديث أم سلمة: ما أديت زكاته فليس بكنز، هذا حديث ضعيف في سنده رجل يقال له أيوب ابن يحيى الغافقي أو يحيى بن أيوب الغافقي، وهو ضعيف. وعمرو بن شعيب عن أبي جده إسناده يعني هذا للسلسلة صحيحة، لكن الصحيح أنه ليس حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده، والصواب أنه عمرو بن شعيب عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم، فهو مرسل كما ذكر ذلك النسائي وغيره، والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. ندلف إلى المسألة التي بعدها، وهي الأوراق التجارية. بعض الأخوة يقول: ودنا نسير على الكتاب حتى يكون ضبط. ما في معنى. سبقا تحدثنا عن الأوراق التجارية، وقلنا أن الأوراق التجارية تختلف عن الأوراق المالية، وأن الأوراق التجارية عبارة عن صكوك قابلة للتداول، تمثل حقا ماليا لحاملها، وتستحق الدفع على حسب تلك الأوراق. فإذا كان شيكا فيستحق الدفع من حين إصداره، وأما إذا كان كمبيالة أو سندا لأمر فهو على حسب ما فله حسب التاريخ الذي يذكر، فأحيانا يكون حالا وأحيانا يكون مؤجلا. لكن الشيك فإنه يعتبر أداة وفاء، وأما الكمبيالة والسند لأمر فإنه يعد أداة ضمان، يسمون أداة ائتمان. الكمبيالة والشيك والسند لأمر هي أوراق تجارية لا علاقة لمؤسسة النقد فيها من حيث إصدارها، وإن كانت لديها لجنة أصبحت مختصة بذلك، وهذه اللجنة لا علاقة كما قلت بمؤسسة النقد، وإنما هي في وزارة التجارة، لجنة الأوراق التجارية. والآن ضمت إلى لجنة المنازعات المصرفية، وأصبحت لجنة المنازعات المصرفية مستقلة تماما. الشيك أنواع، الشيكات أنواع. الأمر الأول الشيك العادي، والمقصود بالشيك العادي هو الشيك الذي يحرره صاحبه لأمر فلان، ولكن لا علاقة في البنك فيه، فأحيانا يكون هذا الشيك له ما يقابله في الحساب الجاري عند البنك، وأحيانا يكون ليس له حساب جاري. وهذا القسم لا يجوز شراء الذهب والفضة فيه، فكل ما يشترط فيه التقابض في مجلس العقد كالصرف والسلم فإنه لا يصح تسليم شيك عادي، لأن الشيك العادي يمكن أن يكون ليس له رصيد، فيكون هذا كأن رأس المال قد أجل. ويمكن أن يكون حال إصدار الشيك فيه رصيد، لكن يستطيع مصدر الشيك أن يسحب النقد ولو كان الشيك بيد حامله. وعلى هذا فلا يجوز شراء الذهب ولا الفضة ولا الصرف ولا كل ما يشترط فيه التقابض في مجلس العقد كبيع السلم. وأما الشيك المصدق بهذا العبارة القديمة، وأما اليوم فليس ثمة شيء اسمه شيك مصدق، وإنما هو شيك مصرفي. ما معنى الشيك المصرفي؟
الشيك المصرفي هو أن يأمر صاحب الحساب المصرف باستخراج مبلغ من المال يملكه لدى المصرف، باستخراج مبلغ من المال يملكه لدى المصرف، لأمر المستفيد، لأمر المستفيد. فيقوم المصرف بسحب الشيك أو حبسه إلكترونيا، ثم إصدار شيك من قبل البنك نفسه للمستفيد. وبالتالي فإنه إذا قبض المستفيد هذا الشيك فلا يستطيع مصدر الشيك أن يلغي ما يقابله من نقد. لكن متى يستطيع؟ إذا أتى إلى البنك بنفس الشيك، أما من غيره فلا يستطيع البتة. وحينئذ يكون الضامن للمستفيد من هو؟ البنك. والويل ثم الويل للبنك لو جاء المستفيد معه شيك مصرفي يقول لا يوجد رصيد، فهو ملزم البنك بأن يصرفه، حتى لو كان هناك تلاعب في بعض موظفي البنك، فإن مؤسسة النقد تحمي هذه المنظومة المصرفية ولو كان ثمة علم لديها أن الذي قام بهذا أحد موظفي المصرف، لا شأن لها، المصرف يلحق الموظف لأجل بقاء ضمان الناس واستمرارهم. وهذا الشيك المصرفي يجوز بيعه وشراؤه على اعتبار أنه نقد، فحينئذ يجوز قبضه على أنه بمثابة النقد، فكل ما يشترط فيه التقابض يصح التعامل بالشيك المصرفي. طيب، لماذا انتشر عند الناس يجعلون الشيك المصرفي على أنه شيك مصدق ولا لا؟ أولا يا إخوان، ما كان الشيك المصرفي تفعله البنوك. أول كانت البنوك تطلب من العميل مصدر الشيك شيكا عاديا ويصدره للمستفيد عبد الله بن ناصر فلان، فيأتي إلى البنك ويقول للبنك أريدك تصادق علي إن هالمبلغ ذا الموجود في أن هذا الرقم في الشيك الموجود في الشيك موجود لديك بحساب. البنك يطلع على حساب المصدر فيقول نعم فيه 100,000 والشيك في 100,000، فيختم هذا الشيك العادي. من الذي يختم؟ البنك. فإذا ختم البنك هذا الشيك يقوم بحجز المبلغ الموجود في حساب المصدر فلا يستطيع التصرف فيه من قيمة الشيك، فيأتي مصدر الشيك فيعطيه المستفيد، فيكون شيكا عاديا مختوم فيه البنك ويسمى شيك مصدق. الحين هذه العملية ملغاة تماما، لا توجد. فلا تظن أن هذه الصورة هي قوله لا يصرف إلى المستفيد الأول، هذا لا، ليس هو المقصود. واليوم الآن أصبح الشيك المصرفي هو السائد والمتعامل به. القسم الثالث من الشيكات الشيك السياحي. ما معنى الشيك السياحي؟ الشيك السياحي هي شيكات تصدرها البنوك التجارية بطلب من المستفيد، بما يقابلها من مبلغ موجود في حساب
طالب إصدار الشيكات. ثم تقوم البنوك بإعطاء هذا حامل الشيكات ويقوم بتوقيع الشيك. والتوقيع الثاني عند طلب إحالته إلى جهة أخرى، بحيث أن الجهة الأخرى إذا جاء صاحب الشيك الشيك السياحي يشتري سلعة ب100,000 وهذا الشيك ب100,000، يقوم بالتوقيع بنفس توقيع الأول الذي توقيعه، ثم يذهب التاجر الذي قبض هذا الشيك المصرفي أو الشيك السياحي إلى بنكه، بنك التاجر، فيقوم بنك التاجر بمخاطبة المنظمة التي قامت بإصدار مثل هذه الشيكات السياحية. هذه المنظمة قليلة الآن، يوجد فيه بنك سيتي بنك جروب هو اللي أكثر ما يصدر، وأمريكان إكسبريس أكثر ما يصدرون الشيكات السياحية. فهؤلاء منظومات، مثل منظمة فيزا منظومة، ماستر كارد منظومة، أمريكان إكسبريس منظومة منبثقة من بنك أكبر. هذه الشيكات السياحية مثل النقد تماما، مثل النقد تماما، فعلى هذا فهي مثل حكم الشيك المصرفي، مثل حكم الشيك المصرفي. ويجوز التعامل به في الذهب والفضة وكل ما يشترط فيه التقابض. طيب، ماذا يستفيد حامل الشيك السياحي؟ ماذا يستفيد؟ يستفيد هو حفاظ على النقد. يعني لو كان بيسافر للخارج ومعه مثلا 60,000 دولار، كبير المبلغ صح؟ لو وضعه في حسابه في جيبه وسرق راح عليه. لكن هذا الشيك لو سرق ما يستفيد منه صاحبه أبدا، ما يستفيد، ويستطيع هو أن يستخرجه بتعهد مع البنك بأنه يلغيه. لكن المقصود أنه كان يتداول فيه، ولهذا سمي سياحي، لأنه يستفيد منه التجار في دولة إلى دولة أخرى. والآن قل التعامل فيه، لكنه ما زال موجودا عند الجهات التي تريد الشراء بضائع والتصدير والاستيراد. إذا جاء يذهب إلى الصين يكون معه هذه الشيكات السياحية أفضل من أن يكون حاملا للدولار، لأن بعض بطاقات قد لا تكون تغطي مبالغ كبيرة يمكن سحبها. هذه الأوراق التجارية. القسم الثاني من بدل الشيكات الكمبيالة. الكمبيالة كما قلنا هو صك يمثل حقا لحامله، ويكون الأطراف ثلاثة: مصدر الكمبيالة وهو المدين، والدائن وهو المستفيد، وأحيانا يكون ثلاثي وهو البنك. فيقول مصدرها سعادة البنك الفلاني ادفعوا لأمر فلان ابن فلان مبلغا من المال قدره كذا في التاريخ الفلاني. فيكون حامل الشيك له مال على المدين المصدر. طيب، متى يستفيد منه؟ له وجهان، استفادة في الكمية له وجهان: إما أن ينتظر حتى الأجل، وإما أن يقوم بما يعبر عنه بخصم الكمبيالة أو حسم الكمبيالة. ما معنى حسم الكمبيالة؟ يذهب المستفيد الذي لديه الكمبيالة الذي له حق على المدين ب1,000,000 ريال يحل بعد سنة،
ما عنده استعداد أن ينتظر إلى سنة، يذهب إلى البنك، يقول للبنك هذا كمبيالة للعميل فلان لديك، والعميل ملي، إما الدولة وإما شخصية اعتبارية كالشركات الكبرى أو تاجر لديه حسابات لدى البنك، يعرف البنك ملاءته. فيقول العميل الذي هو حامل المستفيد اللي هو الدائن، يروح للبنك يقول أنا الآن بقي 6 شهور وأحصل على مبلغي وأنا محتاج مال، خذ الكمبيالة وأجعلها لك، يسمى التظهير من الخلف، وعنا للبنك الفلاني أو عنا للتاجر، وأنت خذها منه. طب كم المبلغ؟ 1,000,000. يشتريها البنك، يعطيه يدفع له كم؟ 600 أو 900 أو 700 ألف. ما حكم هذا؟ ها؟ طيب، هذه الحالة تسمى حسم الكمبيالة أو خصم الكمبيالة، ولا تخلو من أحوال. الحالة الأولى إذا كانت العلاقة ثلاثية، إذا كانت العلاقة ثلاثية بمعنى دائن ومدين وطرف ثالث وهو المصرف، فإن قيام المصرف بإعطاء الدائن أقل من هذا المبلغ الموجود يعد من الربا، لأنه اشترى 1,000,000 ب800,000 إلى أجل وينتظر الأجل، وهذا لا شك أنه محرم. فكأن الدائن يقول لدي دين على علي قيمته 1,000,000 اشتره مني ب800,000، وهذا محرم بالإجماع. الصورة الثانية والعلاقة التعاقدية 3. الصورة الثانية الآن قلنا حنا إما أن تكون ثلاثية وإما أن تكون ثنائية. أما الثلاثية فهي لها صورتان، الصورة الأولى اللي هي حسم الكمبيالة، قلنا ربا صريح. الصورة الثانية أن يقوم البنك بإعطاء العميل سلع على أن يكون الثمن أقل من قيمة الكمبيالة، ثم بعد ذلك يقوم العميل بتظهير الكمبيالة إلى البنك. وهذه الصورة الأقرب والله أعلم أنها جائزة، وهو اختيار ابن تيمية. مثاله الدولة أعطت المزارعين 1,000,000 ريال، مزارع اشترى عنده قمح أعطى الدولة أعطته كمبيالة ب1,000,000 ريال. يأتي هذا المزارع إلى البنك يقول عندي الآن كمبيالة ب1,000,000، أريد أن أحصل على مبلغ أسرع. البنك إما أن يتعامل معه بالصورة الأولى يعطيه 800 ويظهرها وينتظر، هذا ربا. الصورة الثانية يقول البنك كم تريد بيعها؟ يقول أبيعها مثلا 800,000. يقول خلاص تعال أعطيك قيمة 800,000 سلعة، إما أسهم وإما سيارات وإما أراضي، هو يعني ما يقول، أهم شيء إنها سلعة بقيمة كم؟ 800,000. فيقوم البنك بعقد بيع بالآجل بكم؟ 800,000 يعطيها العميل بسلعة 800,000. النقد ما حاله؟ مؤجل. 800,000 لما كانت مؤجلة صار قيمتها 1,000,000. ما حكم أن يبيع الشيء مؤجلا بأكثر من سعره حالا؟ الأئمة الأربعة يجوزون هذه المعاملة، وهو الراجح خلافا لبعض المتأخرين كالشيخ الألباني
رحمه الله، بل نقل الصنعاني الإجماع واتفاق الفقهاء على جواز بيع الآجل أعلى من سعره حالا إذا كان يملكه البائع. وبعد عملية العقد يقوم العميل الذي اشترى من البنك هذه السلع بتظهير هذه الكمبيالة على أنها حوالة، وهذا جائز ولا إشكال. وضح الآن؟ هذه الصورة الثانية من القسم الأول. القسم الثاني إذا كانت ثنائية. ما معنى ثنائية؟ أحيانا أنا أعطيك كمبيالة من حسابي الجاري ولا يتدخل البنك، أو أن البنك يعطيك كمبيالة نفسك، فيكون العلاقة إيش؟ ثنائية. فيكون مصدر الكمبيالة المدين والمستفيد هو الدائن. فإذا كان لي دين على حسين، فإذا كان لعبد الله دين على حسين يحل بعد سنة قيمته 1,000,000، خلاص اشهدوا ترى يقول نعم. الآن ثبت لي 1,000,000 ريال، يحل متى؟ بعد سنة. فقلت أبي ضمان، فأعطاني كمبيالة. بعد سنة أنا أذهب إلى البنك أذهب من حسابه، ولا أذهب إلى محكمة التنفيذ ينفذون عليه. الآن أصبح الشيك والكمبيالة والسند لأمر قابل التنفيذ على طول، هو يعتبر أداة تنفيذ. أذهب إلى البنك، أذهب إلى المحكمة، ما يحتاج يقول لماذا، وش أصله، ما أصله، ما يسألون عن هذا. وهذا أفضل خلاف السنوات الماضية. وهذا طبق من شهر 11 1434. الآن أنا محتاج المبلغ، وحسين لن يعطينا المبلغ إلا بعد سنة. فهل يجوز أن آتي حسين فأقول يا حسين أعطني 800,000 وأنا أسقط عنك الباقي؟ وضح الصورة؟ واضح الصورة؟ هذه الصورة يسمونها صورة ضع وتعجل، فمنعها جمهور الفقهاء ورأوا أن ذلك من الربا، أن ذلك من الربا. وهذا مذهب المالكية والشافعية والحنابلة. والقول الثاني وهو قول أبي حنيفة وإحدى الروايتان عن أحمد اختارها أبو العباس ابن تيمية أن ذلك لا بأس به. وقالوا لأن كل واحد من المتعاقدين يريد إبراء ذمته، والأصل أن الشارع يتشوف إلى إبراء الذمم دون إشغالها، إلى إبراء الذمم دون إشغالها. فهذا مما أبرأت ذمة حسين وانتفع عبد الله. وقالوا إن هذا له أصل، وهو أنه كما روى أهل السنن أن حيي بن أخطب اليهودي لما أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يجليهم فقال يا رسول الله أو يا محمد صلى الله عليه وسلم إن لدي حقوقا لدى الناس. قاله ضع وتعجل. ما معنى ضع وتعجل؟ يعني خفف النقد المال الذي لك على الآخرين حتى يعطونك حالا فينتفع كلهم. وهذا الحديث إسناده ضعيف، لكن الذي يظهر والله أعلم أن هذا ليس من الربا في شيء، وإنما هو من باب إبراء الذمة، وإبراء الذمة لا بأس به. ثم إن الذمة الحالة كالعين الحاضرة. كالعين الحاضرة. كيف هذا؟
لما طلبت منه أن تكون الذمة المؤجلة حالة فكأن النقد موجود، وهذا جائز والله أعلم، بشرط أنه لا يصح مسألة ضع وتعجل باتفاق يتفق عليه المتعاقدين من حين العقد، وإنما ذلك على حسب ما يتفقان في حينه، وهذا جائز. وما يفعله اليوم بعض شركات التقسيط، يقول للعميل أعطيك سيارات بقيمة 500,000 إلى سنة، وإن سددت خلال 8 شهور أعطيك 400,000. واضح هذه الصورة؟ ما حكمها؟ لا يجوز. لماذا؟ لأن هذه تعد بيعتين في بيعة، الإنسان تفرق ولا يعلم أي الثمنين صائر إليه، فيمكن أن يتأخر ويمكن أن يتعجل، وهذا لا يجوز. وإنما الذي يجوز هو ألا ينشئ التعجيل حين العقد، وإنما يكون ذلك في حينه، وإنما يكون ذلك في حينه، وهذا جائز. مثل ما تفعله البنوك اليوم، حينما يكون العميل اشترى من البنك سيارة مثلا مؤجلة، والعميل يريد تمويلا جديدا والبنك يرفض، ماذا يقول؟ يقول سدد الآن لأكي يعطيك دينك. يقول طيب كم علي الدين؟ قال باقي لك 3 سنوات. كم علي في ذمتي؟ 150,000. لو أردت أن أدفع الآن الدين حالا، قال يكون 120، فيدفع 120 فتبرأ ذمته. فهذا الراجح والله أعلم جوازه. هذا يسميه العلماء حسم الكمبيالة. واضح يا أخوان؟ أما السند لأمر فهذا يكون مثل حال الشيك لكنه مؤجل. ولهذا اليوم من أعطى شيكا يقصد به التأجيل مثل شركات التقسيط فإنه يعاقب على ذلك، لأنه جعل الشيك أداة وفاء ولا أداة دين؟ أداة دين، وهذا معاقب عليه نظاما. فالحيلة والطريقة أن يكون سند لأمر. والسند لأمر هو ورقة يقول أتعهد بأن أعطي فلان ابن فلان مبلغ من المال في التاريخ الفلاني، لقاء كذا، أو لا يكتب لقاء، هو يوقع ويتعهد، وأحيانا يكتب له ضامن. هذا السند لأمر مجرد أن تذهب به إلى محكمة التنفيذ يطبقون عليه، ادفع ولا حبسناك ومنعناك من السفر ومن التعامل في كل الجهات الحكومية بما فيها البنوك. هذه الطريقة جيدة، لكن للفائدة إذا طلبت من شخص سند لأمر لا تخليه يوقع بس، خلوه يبصر، لأن إخواننا وزملائنا القضاة يقولون أكثر الذي يوقعون ينكرون أن يكون هذا توقيعهم، لأنه هو يلعب بالتوقيع. فالحيلة الطريقة الشرعية قل له الله يجزاك خير بصم. فإذا غضب اعلم أن في نيته دخل، ولا لا؟ واعلموا أن العقود إنما توضع للاختلاف لا للاتفاق. بعض الناس إذا قلت أعطني ورقة قال أفا، نعم أفا. أحد الإخوة يقول جاءني شخص يريد تمويل أو قال قرضا، قال وبيك تكفلني إلى جهة، قال والله إني ما بحب أكفل أحد. قال طلبتك، قال أجل شلون؟ ملزم عليه، قال خلاص أبكفلك بس بشرط. قال وشو؟ قال حب راسي. قال وراه، قال حب راسي. يقول حب راسه. قال حب يديني وحب يديه. قال لماذا؟ قال لأنك لن تدفع وأنا سوف أقبل يديك وأقبل رأسك.
الله المستعان. والذمم تغيرت والله المستعان. ترى الرجل فتعجبك صلاته وصيامه، لكنه ما إن يتعامل مع الناس بالدينار والدرهم إلا وتجد اختلافا كبيرا. ختم؟ لا، ما الختم ما يفيه. يجي عام موظف من الموظفين يختم، لا، البصمة مع التوقيع، بس البصمة أهم شيء. طيب، هنا مسألة أخرى، وهي مسألة تشبه مسألة الكمبيالة، يذكرها الفقهاء رحمهم الله، وهي مسألة السفتجة أو السفتجة. ما هي السفتجة أو السفتجة؟ حتى نعرف يا أخوان أن المعاملات المالية المعاصرة لها أصول عند المتقدمين. السفتجة أو السفتجة هي عبارة عن قرض يأتي شخص يريد نقل ماله من بلد إلى بلد، ونقل هذا المال يتطلب ماذا؟ يتطلب مؤونة مالية، يعني أجرة. فبدلا من أن ينقله، وربما جاءت المخاطر وقطاع الطرق فيأخذونه، فيقول شخص لديه تجارة في البلد الآخر الذي يريد هذا الشخص نقله، يقول أعطني هذا الناقد الآن في البلد، وأنا أعطيك ورقة بأن أسلمك إياها في البلد الآخر. الآن يا إخوان تأملوا معي الآن، لأن سوف نشير إليها إن شاء الله في بطاقة الائتمانية. الآن السفتجة ذي أنا أعطيتك نقد على أن تعطيني إياه فين؟ في البلد الفلاني. أنا أقرضتك على أن ترده لي في البلد الفلاني. القاعدة الفقهية عند الفقهاء يقولون أن القرض إذا الأصل أن يوفيه المستقرض في مكان القرض، فإن اشترط المقرض بلدا آخر غير بلد العقد، عقد القرض، فإن كان له مؤونة يعني مال حرم لأنه صار قرضا جرى نفعا، وإن لم يكن له مؤونة ولا ضرر على المقترض جاز. والآن هذا المال يكون له مؤونة، ولأجل هذا منع الفقهاء الثلاثة السفتجة، وجوزها بعض فقهاء مالك الحنافية، واختيار ابن تيمية وابن القيم وابن قدامة من الحنابلة. قالوا إن النفع الذي ينتفعه المقرض لم يكن نفعا مقتصرا عليه، وإنما هو نفع للمقرض ونفع للمقترض، والشارع لا يمنع ما كان في منفعة للمقترضين بل يشرعه، يقول ابن قدامة في المغني. وهذه قاعدة مهمة جدا لطالب العلم أن يعلم أنه لا يلزم كل قرض جر نفعا فهو ربا، ليس على أطلاقها، وإنما متى كل قرض اشترط المقرض فيه النفع فهو ربا، هذا الذي أجمع عليه أهل العلم. وأما إن انتفع المقترض والمقرض من غير شرط، أو انتفع المقترض أو انتفع المقرض من غير المقترض مما لم يكن ثمة شرط، فالأصل فيه الجواز. أعيد أنه متى ما اشترط المقرض على المقترض النفع فإنه محرم بالإجماع، أو انتفع المقرض
دون المقترض فإنه لا يصح. وأما إذا انتفع المقرض والمقترض أو انتفع المقرض من طرف آخر ليس هو المقترض ولم يكن ثمة عقد يعني ارتباط، فالأصل فيه الجواز. مثال: أفتى الشيخ محمد بن إبراهيم رحمه الله في أناس يكون عندهم زرع وليس عندهم مال ليحصدوه، فيأتي الدلال، تعرفون الدلال السمسار اللي يحرج على التمر ولا، فيقول لهم أنا أقرضك، كم تبي للحصد، كم تبي للجذاذ؟ قال أريد 50,000. قال أنا أقرضك 50,000 بس إذا أردت أن تبيع عندي. لماذا؟ لأنني إذا بعتها سوف أحصل على عمولة منين؟ من طرف ثالث. أفتى الشيخ محمد بن إبراهيم بأن هذا جائز لكن مكروه. البطاقات الائتمانية كما سوف يأتي هي على هذه الطريقة. البنك يعطي حامل البطاقة الائتمانية بطاقة مستعد لإقراضه، فمتى ما قام حامل البطاقة بإمرارها في نطاق البيع واشترى سلعة فإن المستفيد من؟ البنك. منين؟ من حامل البطاقة؟ من المقترض؟ لا، من التاجر الذي اشترى، فهي علاقة مفكة. وكأن البنك يقول للتاجر أنا آتيك بزبائن، وهؤلاء الزبائن تجدون أحيانا أول ما تدخلون السوبر ماركت يقول مرحبا بحامل بطاقة ماستر كارد أمريكان إكسبريس مثلا أو فيزا. إذن تحرير المعاملات خاصة فيما يحتاجه الناس، لا نضيق على الناس. بعض الناس يقول البطاقة الائتمانية محرمة، يوم لما أراد أن يسافر واحتاجها قال والله فيها قولا آخر جيد. طيب الآن ونقول أن الراجح في السفتجة هي الجواز كما هو اختيار ابن تيمية رحمه الله تعالى. سم. نعم، هذا سؤال جيد، هذا سؤال جيد. الربا والغرر إرادة الشارع فوق إرادة المتعاقدين، فكل حكم شرعي فهو مقدم على إرادة المتعاقدين، فلا سلطان لإرادة المتعاقدين على سلطان وإرادة الشارع. أما هذه المسائل فليس ثمة نص شرعي فيها حتى نقول إن سلطان الشارع، ولهذا لو قال أقرضك بشرط هذا هو الربا. ولهذا جوز الشارع أن يوفي أكثر مما في ذمته إذا لم يكن هناك عقد، فإن خيركم أحسنكم قضاء. فدل على أن الزيادة على القرض ليست مطلقا ممنوعة. طيب ندلف إلى بيع المرابحة للآمر بالشراء. وهذه المعاملة قيل أنها من المعاملات المالية المعاصرة، والواقع أنها ليست من المعاملات المالية المعاصرة، فهي موجودة عند الفقهاء، وقد نص على ذلك المالكية كما في المدونة من حيث صورتها، ونص عليها الشافعي في الأم، ونص عليها محمد بن الحسن في الحيل، ونص عليها ابن القيم من الحنابلة. فدل ذلك على أن بيع المرابحة ليست من المعاملات المالية المعاصرة، ولكن لما وجدت بعض الشروط وبعض الممارسات التي لم تكن موجودة عند المتقدمين جعلوها في أو من ضمن المعاملات المالية المعاصرة. طيب بيع المرابحة لآمر بالشراء أو الواعد الشراء تختلف عن بيع التقسيط.
ما الفرق؟ بيع التقسيط هو أنني أملك السلعة، فجاءني عميل فقال أريد أن أشتريها مؤجلة، فأنا بالخيار إما أن أبيعه حالة أو أبيعه مؤجلة بأعلى من ثمنها حالة. فهذه يسميها العلماء بيع الآجال. والعميل جاء إلى من يملك السلعة ابتداء، فأنا حينما ملكت السلعة أردت بيعها قبل أن يأتي العميل، فلا بأس أن أزيده لأجل الأجل. وهذا كما قلت هو قول الأئمة الأربعة، خلافا للشيخ الألباني الذي منع من ذلك، والصحيح أن ذلك لا بأس. وبيع السلم مثله، فالإنسان يشتري ثمرا مؤجلا بأقل من قيمته لأجل أنه دفع الثمن حالا، فهو عكسه، وكله له أثر في الزيادة والنقص لأجل الأجل. بيع التقسيط كما قلت جائز، نقل الاتفاق الصنعاني وابن تيمية. إذا كان نمنتي إن شاء الله يا أخوان، لا تستعجلون، بنجيب البطاقات نذكرها كل شيء. يقول صاحب السيارة باقها 4000-4207 سوناتا رصاصي. طيب، أقول أيها الإخوة، بيع المرابحة تختلف عن بيع التقسيط من وجه أن بيع التقسيط يملك التاجر السلعة، فهذه جائزة عند الأئمة الأربعة. أما بيع المرابحة للآمر أو للواعد بالشراء فالتاجر لا يملك السلعة أصلا، وإنما ملكها لأجل طلب العميل. يقول اشتري السلعة ثم بيعها علي بالآجل لأنني لا أستطيع شراءها حالا. هذه الصورة وقع فيها خلاف عند المتقدمين والمتأخرين. وضح الصورة الآن؟ وعلى هذا فبيع المرابحة يعني تعريفه هو عقد يتم بمقتضاه شراء السلعة بطلب من متمول، ويعده أنه متى ما ملكها اشتراها منه بالآجل بأكثر من ثمنها حالا. عقد يتم بمقتضاه شراء السلعة ممن لا يملكها بطلب من متمولها، ويتعهد ويعده بشراء هذه السلعة بأكثر من ثمنها حالا مؤجلا. وضح الصورة؟ مثال: يأتي متمول إلى تاجر، سواء كان التاجر مصرف أو غير مصرف، يقول اشتري لي سيارة هذه مواصفاتها بقيمة 100,000 وأنا أشتريها منك بربح 5% لكل سنة، والبنك يأخذ أجال 5 سنوات. 5 في 5 بكم؟ 25. إذن ربح 25% ل5 سنوات. البنك، انتبه معي، يشتري السلعة بناء على وعد منين؟ من المتمول. هذا الوعد ينقسم إلى قسمين: وعد غير ملزم، يعني لو اشتراها البنك فقد يرفض المتمول وقد يقبل وليس ثمة إلزام عليه، فهذا جوزه جماهير الفقهاء، وهو الذي يسمى الوعد غير الملزم. فالبنك على مخاطرة
يمكن يشتري السلعة ولا يشتريها الزبون، ويمكن يشتريها ويكسب الزبون. فهذه الصورة وهو الوعد غير الملزم جوزها الشافعية والحنفية والحنابلة، ومنعها مالك المالكية وابن تيمية وشيخنا محمد بن عثيمين. أما أكثر المجامع الفقهية اليوم فهي على تجويزها، وهو رأي شيخنا عبد العزيز بن باز. قال محمد بن الحسن لما سئل عن رجل طلب من شخص أن يشتري له سلعة ليبيعها عليه بالآجل، فيخشى أنه إن اشتراها لم يقبلها وعده، فما الحيلة الشرعية في ذلك؟ قال الحيلة الشرعية في ذلك أن يشتريها التاجر على أن له الخيار، فإن قدر على بيعها وإلا ردها عليه. واضح؟ وهذا يدل على أن محمد بن الحسن الحنفي يجوزون ولا ما يجوزون؟ يجوزون. وهذا ما يفعلها مصرف الراجحي حينما يكون له الخيار 10 أيام، فإن جاء العميل لشرائها وإلا ردها إلى صاحبها، يسمونه خيار الشرط. وقال الإمام الشافعي في الأم: ولو قال لصاحبه اشتري لي سلعة أي سلعة شئت ثم بعها علي بالآجل بربح، رأيت أن ذلك جائز إذا كان ذلك بالخيار، اللي هو يمكن يشتري يمكن لا يشتري. وقد ذكرها ابن القيم أيضا في إعلام الموقعين. أما مالك بن أنس فإنه يعد ذلك من باب العينة. قال ابن القاسم في كتاب المدونة: من هم أهل العينة عند مالك؟ قال: أهل العينة هم التجار المتربصون الذين لا يملكون السلع، فيأتيهم الرجل فيشترون السلعة فيبيعونها إليهم بربح، فإن قال اشتري لي ب100 وأربحك ب110 صار هذا محرم، وإن قال اشتري لي ب100 وسوف أربحك من غير بيان المقدار، قالوا هذه مكروهة كراهة تحريم، يعني كله محرم، لكن هذه أشد من الأولى. قال أبو عمر بن عبد البر في كتاب الكافي في مذهب الإمام مالك، قال: وإنما منع مالك من ذلك لأن ذلك يشبه أن يكون من باب بيع ما لا يملك، لحديث حكيم بن حزام. فلما وعده وعدا غير ملزم فكأن البنك اللي هو التاجر اطمأن على الشراء، فكأنه باعه ولو لم يشتري، وهذا الاطمئنان يشبه أن يكون. وابن تيمية يمنع هذه الصورة، كما في جامع المسائل والرسائل تحقيق عزيز أو عزيز، الطبعة التي تحت إشراف الشيخ بكر أبو زيد، المجموعة الخامسة. وشيخنا محمد بن عثيمين يمنع ذلك، بل إنه يقول رحمه الله: ولا أظن فقيها يقول بجوازها، مع أن جمهور الآن العلماء المعاصرين على تجويزها. هذه الصورة أكثر البنوك التي تسمي نفسها بنوك إسلامية على هذه الطريقة، وعدا غير ملزم. وأقول لا يسع الناس إلا هذا، وقد نمنع في وقت من الأوقات لأن الناس عندهم المعروف قائما، واليوم ما في أحد يقول لك أعطيك قرض حسن. ولهذا منع هذه المعاملات فيه ضرر كبير على الناس، والناس اليوم أصبحوا يملكون سيارات ويملكون منازل بسبب هذه المعاملات التي أظن أنها بناء على الأصول الشرعية أنها أقوى للجواز. وهذا أقرب إلى
التيسير على الناس، مما لم يكن فيه نص شرعي في ذلك، وإنما هو نوع من الاستحسانات التي قد تكون صحيحة أم صواب على حسب تعامل الناس اليوم. إذن من شروط بيع المرابح للآمر بالشراء: أولا، الشرط الأول ألا يلتزم العميل المتمول بالشراء إذا لم يكن البنك مالكا للسلعة. وعلى هذا فالوعد لا بد أن يكون وعدا غير ملزم. فأما إن كان وعدا ملزما فإن هذا محرم عند عامة الفقهاء المتقدمين، وهو مذهب الشافعية والحنفية والحنابلة. الآن بجيك. فهذا الوعد الملزم محرم، لأن حقيقته إن التزم العميل إن يدفع عليه فكأنه باعه البنك قبل أن يتملك، وبيع ما لا يملك محرم بالإجماع. بعض المجامع الفقهية جوزت الوعد الملزم إذا كان من طرف، بناء على مذهب مالك أنه إذا وعده ودخل الموعود في ورطة يكون الوعد ملزما. فالبنك دخل في ورطة، اشترى السلعة فتورط، فيكون ملزما. هذا القول تكييف على مذهب مالك، هذا يسمون العلماء من التلفيق، لأن مالك إنما جوز إذا دخل الموعود في ورطة إنما هو في عقود التبرعات لا في عقود المعاوضات. فلو قال الرجل لصاحبه تزوج فلانة وعلي مهرها، لما تزوج قال فلان تزوج أعطى مهر، قال لا ما أعطيك، يلزم، لأن هذا من باب التبرع. أما عقود المعاوضات فلا، فهي تمنع عند مالك ولو لم يكن ملزما. فكيف يقال أن الوعد الملزم عند مذهب مالك يجوز؟ هذا ما يصح. الشرط الثاني أنه لا يجوز للبنك أن يبيعه السلعة قبل أن يتملكها. قبل إيش؟ أن يتملكها. لأن البنك إذا باع ما لا يملك فإنه دخل في حديث عبد الله بن عمرو بن العاص: لا يحل سلف وبيع ولا شرطان في بيع ولا ربح ما لم يضمن ولا بيع ما لا يمن. وكذلك في حديث حكيم بن حزام: لا تبع ما ليس عندك. وهذا محل إجماع. الشرط الثالث أن البنك لا يجوز له أن يبيع ما يملكه قبل أن يدخل في ضمانه، لأن البنك إذا باع ما يملكه قبل أن يدخل في ضمانه بربح صار ذلك باع بربح ما لم يضمن. كيف؟ هب أنني أنا التاجر اشتريت من محمد، جاني حسين وقال لي أنا أبي سيارة كامري موديل 2017 بيضة وارد عبد اللطيف جميل. ذهبت إلى معرض محمد وقلت: يا محمد عندك بالتلفون، قلت عندك سيارة كامري موديل 2017 وارد عبد اللطيف جميل؟ قال نعم. قلت له اشتريت كم؟ قال 100,000 أو 150,000. قلت قبلت. سكرت السماعة. تم البيع ولا ما تم؟ أجيبوني. ما دفعت قروش. تم البيع ولا ما تم؟ ما تم. صح؟ لا. أكثر الناس يظنون أن البيع إنما يتم بالقبض، ولهذا شوف مشاكل الناس في العقار. إذا شاف تبيع
قطعة الأرض حقك؟ قطعة أرضك؟ نعم. كم؟ قال ب500,000. قال تم بيع. الموعد الإفراغ، يوم جاء موعد الإفراغ ما جاء. وراه والله يا فلان سألت إخوياي وقالوا ما السعر الآخر. ما يجوز هذا، تم البيع خلاص. قال لا ما تم البيع. أعطيتني المال؟ ما يلزم أعطيك المال. البيع هو بوجود الإيجاب والقبول. أما تسليم الثمن أو تسليم المثمن بينهما فهذا من لازم البيع، لكنه ليس هو البيع. ولهذا أنتم تعرفون البيع ما هو؟ إيجاب وقبول، وقد تم إيجاب وقبول. طيب الآن أنا اشتريت من محمد سيارة وملكت ولا ما ملكت؟ ملكت. ما معنى الملك؟ هو صحة البيع، لكنها لم تدخل في ضماني بعد. فمحمد إلى الآن أين هي؟ في المستودع، ما حدده بعد محمد، لكن أنا شريته. اللي يصير أنني لما ملكت السيارة ولم تدخل في ضماني لا يجوز لي أن أبيع على حسين بربح، لأني ببيع على حسين بالآجل، هي 100 أبيع 150، فأكون حينئذ بعت ما أملكه وقبل أن يدخل في ضماني، فيكون ذلك من باب ربح ما لم يضمن. لا يجوز للإنسان أن يربح إلا فيما يضمنه، وهذه تخفى على كثير من الناس اليوم. الضمان أنها الحين بجي. ما معنى الضمان؟ تدخل في ضمانه أن تنتهي علاقة البائع من المبيع ويمكن المشتري من القبض. إذا جاء محمد وقال يا عبد الله توك سيارك، هذه سيارك خذها، وليس ثمة حاجز، الآن مكنني محمد من القبض، فأكون حينئذ دخلت في ضماني ولو لم أقبض بالفعل، إنما قبضت بالقوة. ودليل ذلك ما رواه البخاري من حديث ابن عمر أنه قال مضت السنة على أن ما أدركته الصفقة حيا مجموعا فهو من ضمان المبتاع. المبتاع من هو؟ المشتري، لأنه حي مجموع، قال تعال خذه، فهو من ضمان المشتري. فكذلك إذا انتهت علاقة البائع من المبيع ومكن المشتري من القبض لكن المشتري تهاون، فحينئذ يكون المشتري قد دخلت السلعة في ضمانه. هذا مذهب الجمهور خلافا لمالك الذي يقول ينتقل الضمان بمجرد العقد، والصحيح خلافه. شفتوا يا أخوان المعاملات كل يوم في قول ولا لا؟ كل هذا قول وهذا قول وهذا قول. ولهذا بعض الأخوة يجي لمك يقول يا شيخ أبي ما حكم بيع المرابحة، أبي ما يسألني ربي عنه يوم القيامة. من بيقول أحد يسألك؟ ندري حنا أحد يسألك. ولا يقول لك شيخ أريد سهم لا أسأل عنه يوم القيامة. والله ما أحد يدري. الرسول صلى الله عليه وسلم دخل على الصحابة، يقول قيس بن أبي غرزة خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وكنا يومئذ نسمى السماسرة، فقال يا معشر التجار، فسمانا بأحسن من ذلك، يعني أحسن من السماسرة، إن التجار هم الفجار إلا من صدق وأصلح وبر. وقال هذا لفظ الترمذي، وقال كم في لفظ أهل السنن وأحمد إن التجارة يشوبها الحلف واللغو فشوبوه بالصدقة. التجارة يا أخوان ما هي بسهلة، الناس يظنون أنها سهلة. تجارة فيها ذمة وفيها يمين، أيمان مغموسة، يا كثر اللي يحلف بالله. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم كما عند الترمذي من حديث ابن عمر التاجر المسلم الصادق الأمين مع الشهداء يوم القيامة. الله أكبر. دلاله وش هو؟ أنه قال لن تجد صادق أمين تاجر. ولهذا كره الإمام أحمد ومالك بيع الأمانة، أن يقول لك أبيعك برأس مال وزيادة، يقول ما رأس المال ما حد يعلمه،
يدخل فيها كذا ويدخل فيها سلع. هذه الشرط الرابع ولا كم؟ الشرط الرابع. لا، الشرط الأول أن لا يكون وعدا ملزما، والثاني أن لا يبيع ما لا يملك، والثالث أن لا يبيع ما يملك ولا يدخل في ضمانه. الرابع أنه لا يجوز للعميل أن يبيعها على التاجر مرة أخرى، وإلا صارت عينة، سواء اتفقا عليها أو تواطأ عليها أو وجدها تعرض في السوق، فكل ذلك لا يجوز أن يشتريها. مثال: أنا بعت هي السيارة وراح يحرج عليها، وأنا من ضمن الحراج اشتريته. العلماء كمالك والشافعي كمالك وأحمد وأبو حنيفة يقول لا تشتريها، لا تشتريها، لسد ذريعة العينة. لماذا؟ لأنه اشتراها، باعها بالآجل واشتراها بأقل منها حال، وهذا لا يجوز. أما في الطرف الآخر لا بأس. طيب، هذه 4 شروط ولا 5؟ 4. أيضا العلماء يقولون لا يجوز للبنك اللي هو البائع أن يتولى البيع والشراء للعميل. وحينئذ نقول، لأنه يشبه أن يكون ربا، كما قال سعيد بن المسيب كما رواه ابن أبي شيبة، قال رجل له: إني بعت جارية لامرأتي ب800,000 ثم إني بعتها لها ب40,000. قال: أنت الذي توليت البيع والشراء؟ قال: نعم. قال: أربيت. فهذا يجعل أنه لا بد أن تدخل في ضمان العميل ويمكن العميل منها. فإن لم يمكن العميل منها فهذا يشبه أن يكون من باب العينة. ايش معنى لا يمكن العميل منها؟ أكثر تعاملات الناس، البنوك التي تسمي نفسها نوافذ، لها نوافذ إسلامية، العميل لو أراد أن يقبض السلعة ما استطاع أن يقبضها، ولو أراد أن يقبضها ولو في وثائق ما استطاع أن يقبضها. تقول له: أنا بشتريها، يقول: تجدها في البحرين، تجدها في ميونخ، تجدها في لندن، وتجدها عند محل فلان الحديد. تذهب إليه يقول: لا، ما عندي، عند في الدمام. تذهب الدمام يقول: لا، عندي في الرياض. هذا أكثر البنوك يفعلونها مع الأسف، وهذا الذي يعبر عن التورق المنظم كما سوف يأتي إن شاء الله، وهذا ممنوع. فحينئذ يجب أن يمكن العميل منها. هذا بيع المرابحة للآمر بالشراء. وسواء كانت السلع سيارات أو عقارات أو أسهم فالأصل فيها الجواز إذا كانت السلع والأسهم مباحة النفع. لكن في الأسهم يجب أن نحتاط أكثر وأكثر. كيف؟ البنوك قد لا تتعامل بالطريقة الشرعية في الأسهم إلا بعض البنوك، وهي 3. والسبب في هذا والله أعلم أن البنوك 3 تقوم بشراء الأسهم من ملكها، يعني لها عملاء، لها فرع من فروعها يستطيع أن يشري الأسهم، فالبنك قبل أن يبيعها على العميل يتملكها هو أو وكيله، ثم يبيعها على العميل بعد ذلك. فالعميل إذا قال البنك تريد بيعها فلا بد أن يدخلها البنك في محفظة العميل حتى يتملكها العميل. وضح الآن؟ فنفترض بنك الراجحي أو الإنماء أو البلاد، ماذا يصنعون؟ يأتي العميل إليهم يقول: أريد أشتري أسهما.
فيبرم مع اتفاقية، وعد غير ملزم، وهذا جائز. ثم يقومون بشراء الأسهم. نفترض أنه يريد أسمنت العربية، اشتروا أسمنت العربية باسم من؟ باسم أحد الشركات التابعة لمصرف الثلاثة، وهذا الشركة لها محفظة، تدخل الأسهم في محفظة الشركة. ثم يقول له تريد، يبرم معه اتفاقية، تريد تشتري منا 1000 سهم من الاسمنت العربية ب100,040 مؤجلة. السهم يكون قيمته الآن 35، يكون قيمته 40 أو 45، فيقول قبلت. فيكون هذا من شروط المرابحة أنه يبين رأس المال والربح، فيبرم العقد العميل. فبعد إبرام العقد يقوم البنك بإدخالها في محفظة العميل. ثم بعد ذلك يقول للعميل تريد أن تبيعها أم لا؟ إذا قال العميل أريد بيعها، يخرجون من محفظة العميل ويبيعون عليه. واضح يا إخوان؟ فدخلوا في ضمان. وأحيانا يبرم العقد ثم يقولون بعد الآن ملكت الأسهم، الآن معك باسمك، لكن ما دخلنا بمحفظتك، تريد أن تبيع في السوق؟ إن قال نعم، يدخلون في محفظته ثم يبيعونه حتى تكون اسمها البائع هو فلان ابن فلان. وضح الآن؟ هذا جائز. أما البنوك الأخرى ولا أسمي، فهي لا تتعامل بهذه الطريقة. فكيف تتعامل إذن؟ تتعامل إذا جاء العميل لها وقال أنا أريد أسهما، فتبرم معه وعد ملزم، وهذا أول إشكال. ثم بعد ذلك العميل اسمه محمد، يقومون الآن إلى الآن ما تم إبرام العقد، يقومون بشراء أسهم الاسمنت العربية باسم من؟ باسم محمد. هل وكلهم محمد؟ لا. فيشترون باسم محمد 1000 سهم، يبيع محمد 5 سنين، ثم يحبسونها إلكترونيا. ثم يقول محمد تعال ابرم العقد معنا بسرعة، يعني كل شيء هذا وقت الجلوس. تبي تشتري منا 1000 سهم؟ قال نعم. قال ابرم الاتفاقية معنا. إذا أبرم الاتفاقية والوعد، شو يسوون؟ يروحون يبيعونه ولا يحطونه محفظة محمد. طيب محمد الآن ملك الأسهم، حقيقته هو مالك الأسهم قبل الأول، لأن البنك اشترى باسمه ولم يوكل العميل بالقبض. ما يقول لنا أحد يقول هذا تصرف فضولي، لو كان تصرف فضوليا لما جاز له أن يبيعه بأكثر، صح؟ هب أنه تصرف فضولي. إذن ما يجوز للبنك أن يأخذ إلا 100,000، ما يأخذ 150، صح؟ فهذا من التصرفات التي. ثم إن البنك لا يقوم بإدخال المحفظة بالعميل إذا كان العميل يريد بيعها، فإنما يبيعها مباشرة، وهنا لم يتمكن العميل من قبض السلعة، وهذا لا يجوز. والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. أما مالك بن أنس فإنه يمنع ذلك كما قلنا، ولكن الأقرب جوازه. يبقى مشكلة، وهي أن بعض البنوك تقوم بشراء سلع دولية. انتبه معي يا أخي، سلع دولية. العميل لما يشتري هذه السلع الدولية يعطيه البنك وثيقة تعتبر وثيقة تملك للعميل. هذه جوزنا التعامل بها، لأن العميل هذه الوثيقة بمثابة الملك، والله أعلم. لكننا نشترط ألا يوكل العميل البنك بالبيع إلا بعد إخراج الوثيقة، حتى يكون وكله بعد القبض، والله أعلم.
وحينئذ نفرق في بيع المرابحة بين أن يكون البائع قد تولى البيع بوكالة من المتمول بعد دخولها في ضمانه أم قبل دخولها في ضمانه. فإن كان قبل دخولها في ضمانه صار من التورق المنظم الذي سوف نأتي إليه، وإن كان بعد دخولها في ضمانه صارت الوكالة لا بأس بذلك، لأن العميل قد ملك السلعة ودخلت في ضمانه، والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. هنا نكون قد انتهينا من بيع المرابحة للآمر بالشراء. وإن شاء الله غدا، الأخوان يقولون 5:30 ننتهي، وإن شاء الله غدا ندخل في التورق المنظم. لكن التورق المنظم ما هو فيه شيئان. الشيء الأول أن السلعة لا يتملكها العميل. الثاني أن العميل مضطر إلى أن يقوم البائع ببيعها عنه، مضطر. وهذا هو الذي جعلت المجامع الفقهية يرون أنها من التورق المنظم، والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. ثم أعلم أن كلمة تورق منظم بهذا التسمية كل شيء لازم أن يكون منظما، ولكن أرادوا أن يفرقوا بين التورق العادي اللي هو المرابحة والتورق الذي يكون تنظيما بحيث لا يستطيع العميل أن يتملك السلعة أساسا، وإنما اشتراها لأجل أن يحصل على النقد، والبنك هو الذي يتولى البيع وهو الذي يتولى الشراء. وجزاكم الله خيرا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.